الحمد لله، شفنا مباراة كانت صعيبة، جوزنا première mi-temps شوية صعيبة، كانت compliquée، mais en deuxième mi-temps قدرنا نكريو beaucoup d'occasions وين ماركينا deux buts، كنا قادرين نماركيو ثلاثة ولا أربعة. Oui bien sûr تكلمنا بين les joueurs والمدرب تكلم معانا، donc deuxième mi-temps كان علينا لازم نمدو à 200%، وين كان stade complet، الشعب كان هنا معانا تما حفزنا toujours، والحمد لله deuxième mi-temps قدرنا نكريو beaucoup d'occasions، ماركينا deux buts. Bien sûr هذا فوز مهم، بدينا بثلاث نقاط، دوكا لازم نريكوبيريو مليح، ما عندناش بزاف وقت باش نريكوبيريو، ولازم نكونسونطريو على ال terrain synthétique اللي راح نلعبوا فيه، و pourquoi pas نفينيو هاد stage ب 6 points ان شاء الله. الله يحفظك.